فقري فقر أملاك كون اللي أي بهجي سلام تخاتات التأكيد كما لهم أنه سمنا ومدبنا سوني جميل له مالتي بلايكنا سبسكرايب وتو بيتسب زيكم سبسكرايب بمكبر بيتسب سخونكم كأبلايك جميلكم أستياتكم أبكم من تأمطلنا خبلي دلي يو فيسبوك زرخب قوايه نزي حاولنا خاني بوشت مسمر أفكيده أيام مالتي أنا سئل كان يسمت كما يفوت تغنى نايب علنا نتقدم تزيكونا جن تم حواتنا يتقمي لهم يزحافلنا أفكيدنا هنا مزخدنا سنة نجري فقرة أملاك كوخنا اللي بحاجة زبل كاب حونا في اللي وانا نمكر كانزا كل سبز فلتو طعم زخنا مخرطاتو كال أملاك ترئيسي مخرنا مو أنه هنا أخبلكم فقرة أملاك كوخنا اللي بحاجة أتمنتاي فقرة أملاك أبن تجبرو زي كونه زمركوس أبتع أغسطن محرتون إيو أزي مالت لعلق زابهرنا عنا زفكرنا سناي سلسته ذات جبرنا صبق سلز حاسبنا هب صبق سلز نوع يكونن كم أول مسمع التوقفاتنا دخمتنا حماق حسابنا كطفئنا يخون كفردنا زي خئل عقمين سلز سعنة زي كونه سلت أجستني فكر من مخانا سلز رديو أنا دماغ اللي أبتكبر سبس تمركزك خون يدلن انتي دقا أبت أجستين محرتين استمركزك خون إيو حدا سب نبرت أبز بلاش ولا جيزي أبتكبر تمركزه خصرفه كسالو كحس خبره زي كونكو زدلي أبز أجستين محرتين تمركزه إياه كرمان كمحران زدلي ولا كان السو نبرت مسبلاش ولا قتلن إيو كحس خبلن إيو كسألن إيو إلو أنت حسبه أنا جن أتونسو زحاسبه ويكالقت زخانة مسأبلا شغلهم زحاسبه خفق حساب أيدلنيه أنا كحاسو زدلي كم تقال أملاخ حسابكم حساب كريستوس يخون زبالة حساب كريستوس كحسب إيه زدلي إمانني بفلاي أبقعزو أركنت فقري حادر لعلمان من نجر بتعقستن محرتن إيخات نبر أركنت فقري حادر بزي قدلت جيجان زرأيولو بزوح قدلتن جيجان زرأيولو مدرخ إيو أزي قدلتن جيجان بتأجستخان محرتكان كم تسألهم زي كونه كم ترد اللوم كم ترحقهم زي كونه كم تتابعهم كم تقاصهم زي كونه كم تمحرهم كم تحكال لو ولا كان السوم وي بزي تقبارنا أزد أسأل أن أيو كحفر لنا أيو كرحق أن أيو إلهم تحاسبوا نسقا قنا فقرو كله تصور كله تأمن كله تسفى تكبر كله تعكس إياه بمبال كل جزء تخلق لهم مالت كان مثل أخا مهرامك مفرارك مرحقك عقبهم أزي قبل كله خجن حماق تكبارهم أي قد كان يو وي أي أنزو كان يو مالتي يكونن انتي دقا بحماق تكبارهم تدريخك كاب حنا مفداي ممحار كاب مهرام معقاس كاب مزراف مقرام كاب كيد مبال أجخم مبال مرزن مبالية سبات بحماق تكبارهم أيدخمنن أيدكمنن إتمنتاي لبي بدل زيد كما منتان كتكون نخلو تصاور تعقستها بني نابلكو وتريد اللي لايه بحقه እግዚአብሔር አምላክ ትዕግስቲ ሃበና እንግዲህ ንሕና ደቂ ሰባት መቸም ሙዕያት እንዲና ግን ከዓ ኣምላኽ እንድሕር ዳኣኒ ኩሉ ግዜ ጸሎትና ብቕቡል ቅድሚ ኣምላኽና ብዛሕቲ ኮይንና ትዕግስቲ ጥበብ ክሃበና እንተኢልና ዘይንዕገሰሉ ምኽንያት የለን ግበረኒ ክገብርስ ዓዲ እንታይ ዝበሃል ዝመስላ ዓዲ ሕድግዲ ዝበሃል ናብቻ ጽቡቕ ኣይኮነን ማለት እዩ ብጣዕሚ ደስ ትብል እያ ፍሊ ወናኒ ምኩር ቃንዛ ብጣዕሚ ኣንኤልና እናበልና ኢና ያው እዚኣ ትመሰልና ኢሎም ኣንቲ يأني اللي كتبنا يخلي اللي دقع بيت السنة ناخو